أنا وصلت الموقع بس السيارة توقف بعيد، لازم أمشي مسافة برجلي، يعني لسه ما رحت المكان المقصود ماشي. وعلى فكرة انتوا سامعين الأصوات برضو؟ في أصوات يعني ما نقول غريبة بس أصوات حيوانات. حمشي كثير، أنا بقلل سنابات ما برسل كثير عشان البطارية. إيش في بير هنا شكله، أسمعه، سامعين الصوت؟ والله صوت حرمة تضحك، سامعينه؟ أسمعه. إيش هذا الصوت؟ عاد ما أوصيكم في تويتر عاد انتوا يقولوا لي هذا الصوت ممكن يكون صوت حيوان، يعني ما يكون صوت حرمة تضحك، لكن اللي جابني في الموقع هذا يحلف ويقسم يقول فيه جن. وسالفة الموقع اللي رايح له الآن انه اخو الشخص اللي جابني هنا انه يقولوا مسحور، ولما جابوا الشيخ يقرأ عليه قال السحر موجود في المكان اللي بروح له. يعني الصوت اختفى، شوف زي المسار. طيب انا بقلل سنابات عشان البطارية لانه ما جبت بطارية احتياطية، عندي جوال ثاني، اذا غلقت حقة البطارية حقة الجهاز هذا حشغل الجهاز الثاني. اهم حاجة انتوا حقين تويتر اي شيء تشوفونه غريب على طول على الهاشتاج ها صوروه وصلت. الله صوات على كيفكم. يلا بسم الله اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. صوت اطفال ولا لا؟ شوف صوت. انا ما راح ادقق في الاصوات، هي تعتبر هذه قصر او استراحة قديمة مهجورة، فيقولوا كانوا ساكنين فيها وفي سحر هنا مدفون، فين الله اعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. من جد المكان هذا مرة موحش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف وجهي كيف كله عرق، يا في فوح هنا وحرارة غير طبيعية، بس أنا مستحيل أقول هذا جني لأن أشوف بعيني، إلى الآن ماني شايف شيء بس حركات غير. قوارير عصير. آسف من أول موقف سنابات لأن النت عندي مرة تعبان، STC هنا ما فيها شبكة كثير، فأنا بطلع فوق سمعت أصوات. بسم الله. تتوقع في شيء هنا؟ ليش ما انتبهت ان الخشبة كانت على الجدار؟ بسم الله خلنا ندخل هنا. بسم الله. والله حلقي، أعوذ بالله، تصدق شكل من الغبار تغير صوتي. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله. أروح لها عادية صح؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذه جايتني. أوه والله أكلتها طيحة في الباب هذا شوفوا. هذه هو اللي يخاف والله أنا خفت. طيب هذا ايش؟ تتوقع في فيران يعني جوا ولا ايش؟
شفتوا قبل شوي ما أقول لكم إن الخوف يبهدل الواحد، بغى يشلطني، رجعت كذا على ورا لما جت الحمام فجأة وأصقع في الباب. أحد المشايخ يقول لما تدخل مكان مهجور قول السلام عليكم. السلام عليكم. ما أدري ليش أقول السلام عليكم لكن عاد قلتها. انتوا شفتوا صح؟ حاجة سودة جات عند الباب. بسم الله الرحمن الرحيم. في باب هنا، أبطلع فوق في دور ثاني، أبطلع أنا هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يسعدكم، أنا الحمد لله بصحة وعافية، وشوية حروح على البيت. وحكاية المغامرة حقت اليوم بكرة أقولها لكم كاملة، بس بقول شيء مهم. أخي الإعلامي أو أختي الإعلامية أيا كان، سواء في إذاعة أو في صحيفة أو في التلفزيون، أنت إعلامي تعلم الناس بالحق، صح؟ من العيب أنك تتكلم عن المغامر ياسا من كيسك. يعني أوكي أنا صوتي نحيف يعني، لكن مو معناته عمري أنا 21 سنة مدري 19 سنة، عيب. وبعدين أنا ما راح أوقف من اللي قاعد أسوي أنا لين يلتبسني جني. إذا التبسني جني أنا ذيك الساعة أنا أوقف، أوكي؟ كل ما أقول جني يتغير صوتي، ما أدري ليه. واللي قاعد أقدمه أنا إن الواحد مهما كان إنه ما يخاف من الجن، حتى لو كنت وسطهم لا تخاف منهم، لأن مجرد ما تخاف منهم حيضروك. أنا معي أقوى قلب في العالم، عارف شو هو؟ القرآن. أنا إنسان مؤمن برب العالمين، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وخلق. حبايب قلبي، مغامرة اليوم كانت برعاية مؤسسة ميديا إيرت، أفضل مؤسسة أنا أشوفها للمونتاج والتصوير.